خرفان هكذا 35. هاي دخلت سلعة كاين 45 حتى ل 55. ثنيان خرفان. حراش خو. في الحراش صاحبي، في الحراش كوارة. سانكوري يا صاحبي. تاع 5 هاهو. هذا هو تاع 5 خو. كيما ال parking، garage الاولاني خو، garage الكبير هذا كيما ال parking. وهذا تاني كيف كيف 5، فيهم شوية مساعدة. عندنا من 45 ل 55 خو. كيما هذا تاع 5.5. هذا تاع 5.5. هذا كيف كيف. هكذا تاع 5.5. في الحراش في الكوارة صاحبي. هذا 5.5 كيف كيف. ها ما كاش ولا شده تاع 4.5. هاهم خو دوك نوريهم لك. هكذا هادو تاع 4.5. يا صاحبي بعث لي في ال privé نعطيك numéro. ناس بيع كيما تحب خو، كل واحد يبيع كشي يعرف. تاع 4:30 دوك نوريهولك يا. او خويا او تاع 4:30. السلام عليكم. هذا 4:30. oui خويا. الو. شنو نجيبو كيف ما نخبر؟ الله ربي الحمد لله. خروف خرفان يا اخو، هذوك خرفان. واش خويا؟ واش خويا؟ السلام عليكم، ça va خويا لاباس؟ حبيبنا وين انت وين؟ في الحراش صاحبي، في الحراش. connexion شوية عيانه. ها؟ تاع 4:30. هاو صاحبي. في ال couleur في الكحل. او واحد اخر تاع 4:30. يا 5 دوك نوريهولك خو. كاين هذا واحد، هذا خروفه. كاين واحد اخر تاني.